ناس كانوا قبلي قالوا في الأمثال الرجل الدب مطرح ما تحب، وانا صنعتي مسحراتي في البلد جوال. فاكرين ليلة الرؤية اللي كنا بنستناها كل سنة بفارغ الصبر؟ البيت كله بيبقى متجمع والعيلة والجيران والضحك مال المكان. كنا نقعد قدام التلفزيون مستنيين نسمع المذيع وهو بيقول ثبتت رؤية هلال شهر رمضان المبارك. واللحظة دي كانت ليها طعم تاني خالص، فرحة وسعادة كأن الدنيا كلها بتنور فجأة. ريحة البخور، صوت التكبير، بتجهز أول سحور، وأب بيضحك وهو بيقول خلاص يا ولاد بكرة رمضان. كانت لمة حقيقية. رمضان كان بيبدأ من أول لحظة شفنا فيها الهلال. الليلة دي مهما مرت سنين هتفضل من أجمل لحظات العمر، اسمها ليلة الرؤية. رمضان هو الفرحة، ليلة الرؤية فرحة تانية خالص، هي بداية الفرحة. كنا بنستناها فعلا من السنة للسنة. اليوم ده بالذات كنا بنحس فيه إن ريحة الرمضان بدأت تملى كل البيوت. النهار ده بيبقى مختلف تماما، الناس كلها في حالة ترقب، الأمهات بيخلصوا كل حاجة بدري، بينظفوا بيوتهم وبيعملوا أكل وبينظموا كل حياتهم في الليلة دي بالذات اللي هي ليلة الرؤية. والولاد قاعدين مستنيين الخبر، والأبهات يقولوا إن شاء الله نسمع النهاردة إن رمضان بكرة. تلاقي الكل متجمع حوالين التلفزيون أو في الشارع بيبصوا في السماء على الهلال، بيدوروا على الهلال الصغير اللي بيعلن بداية أجمل أيام السنة. صوت المذيع بقى اللي كان بيقول ثبتت رؤية هلال شهر رمضان المبارك، اللحظة دي كانت بتعمل سحر غريب. تلاقي الكل بيضحك بيهني بعضه مهما كانت الهموم في الدنيا. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم، والعيال بتجري فرحانة وتهتف رمضان بكرة بكرة رمضان. بعدها على طول تبدأ اللمة الحقيقية، بتجهز أول سحور، أب بيضحك وبيفتح الراديو على دعاء رمضان، ريحة البخور والتمر والمية في كل بيت، صوت التكبير بيملى الجو، اللهم بلغنا رمضان. كنا بنحس وقتها إن الدنيا كلها اتغيرت فجأة، القلوب بقت أهدى، البيوت منورة، وكأن كل التعب بينتهي، وكأن كل الشقة اللي في الدنيا انتهى، وكأن كل النكد اللي الناس كانوا عاملينه في بيوتهم انتهى. مع أول لحظة نشوف فيها الهلال كل ده بينتهي. ليلة الرؤية كانت بالنسبة لنا مش بس إعلان لبداية الشهر، كانت بداية لحالة من الدفى والفرحة والروح الحلوة اللي بتجمعنا. مهما مرت السنين واتغيرت هتفضل ليلة الرؤية ليها مكان خاص جوانا، لأنها ببساطة كانت ليلة لمة العيلة وفرحة القلوب وفانوس رمضان. كل سنة وانتم طيبين. بعد ليلة الرؤية المميزة أول يوم رمضان طبعا مميز زي ليلة الرؤية بالظبط. بنبدأ تحضيراته من ليلة الرؤية، بنبدأ بقى طبعا الأكلة المصرية المعروفة، المحشي والتجهيزات والحاجات دي كلها، وهنفطر ايه أول يوم رمضان، ونبدأ تجهيزات كل حاجة من ليلة الرؤية. وبعدين نصحى الصبح نشوف أول حاجة نعملها اليميش والحاجات الحلوة، ونبدأ بقى على تجهيز فطار أول يوم رمضان. أول يوم رمضان مميز بالظبط زي ليلة الرؤية، مميزين عن أي يوم في رمضان، إحساس وفرحة وكل حاجة. بنبقى مستعدين لأول يوم رمضان ده بكل حاجة، حتى اللي ما معهوش فلوس مثلا لا بيتصرف في أول يوم رمضان، أكل مميز، كل حاجة في أول يوم رمضان مميزة زي يوم الرؤية بالظبط. عشان كده أنا دايما أربط ليلة الرؤية بأول يوم رمضان، فرحة ليلة الرؤية بفرحة أول يوم رمضان وأول فطار في رمضان. أول فطار في رمضان بيبقى مميز زي ليلة الرؤية بالظبط، سواء بقى بالاهتمام بالحاجات الحلوة وبالعصاير وبالفطار، سواء بأي حاجة تانية. هو ليلة الرؤية وأول فطار معروفين في رمضان كده إنهم حاجة غير رمضان كله. وطبعا الفانوس في أول يوم رمضان وليلة الرؤية برضو بيبقى مميز بالنسبة للأطفال. كنا فاكرين زمان أول ما نمسك الفانوس ليلة الرؤية ما بنستخدموش أبدا إلا لما يقولوا خلاص ثبتت رؤية هلال شهر رمضان وخلاص بكرة أول يوم رمضان. نبدأ بقى الفانوس وظيفته تشتغل، ونلف بيه في الشوارع ونغني ونعمل مولد، وكل واحد بقى يطلع فانوسه مش عارف شمعته عاملة ايه، وفانوسي لأ شكله عامل ايه. وكانت تبدأ بقى وظيفة الفانوس من ليلة الرؤية.
انا بصراحة مش عارفة اتكلم عن ايه ولا ايه في رمضان. انا بحب كل حاجة في رمضان، بحب ريحة رمضان، بحب الناس شكلهم في رمضان، بحب الفطار في رمضان، بحب السحور في رمضان، بحب كل حاجة ريحتها رمضان. انا بحب رمضان يجي، وبحب استعد لرمضان من بدري زي دلوقتي كده. فاضل يوم على 100 يوم على رمضان، هنستعد لهم كل يوم بحاجة مختلفة. كل يوم هنعمل حاجة جديدة تخلينا نقرب كمان وكمان من رمضان. كل يوم هنعمل حاجة برضو مش مختلفة، بس كل يوم هنعمل أكلة مختلفة تفكرنا برمضان وريحة رمضان. كل يوم في رمضان لازم يكون مميز، ما نضيعش ولا ثانية في رمضان ولا يوم في رمضان. يا عالم رمضان التاني هيجي علينا ولا لأ. اللهم بلغنا رمضان واحنا في أتم صحة وأفضل حال، اللهم آمين. ما تنسوش بقى الأذكار اللي اتفقنا عليها، كل يوم ذكر كده مختلف نمسك عليه طول النهار. حتى لو نسينا النهارده بكره هنفتكر شويه شويه، هنفتكر كل يوم الذكر اللي احنا متفقين عليه ونكرره طول اليوم لحد ما يجي رمضان علينا بالبركه والخير، ونبقى كمان مستعدين له باذكار كتير حافظينها، وبوردنا اللي مواظبين عليه كل يوم، وبصلاتنا اللي مواظبين عليها كل يوم. وإن شاء الله يكون رمضان بركة علينا ومبارك على الجميع، ويكون في شهر خير وفرحة وبركة لكل المسلمين، اللهم آمين. كل سنة وانتم طيبين.